صباح الخير. أنا اليوم فايقة وكتير متنشطة وكتير مبسوطة صراحة. جيفارا صار له فترة مشتري سيارة، وأنا أول ما شفت السيارة حوليت من جمالها صراحة. كتير حلوة، وفيكم تقولوا إنه هي سيارة أحلامي. فأنا كل يوم الصبح كنت أقول له لجيفارا وأقول له ألو جيفارا، معلش تبدل سيارتي بسيارتك؟ توت توت توت، ألاقي الخط فصل. إنه ايش شايف حاله مثلا؟ بس صراحة إنه السيارة بتستاهل، كتير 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 حلوة. فاليوم الصبح اتصل علي بالحرف الواحد، قال لي ألو أم سيف، أنا اقتنعت إني بدل سيارتي بسيارتك. صراحة مصدومة وكتير متفاجئة وكتير كتير كتير مبسوطة بهذا الخبر. فادعوا لي إن شاء الله يا رب تزبط وما في شي يغير عقله. قبل ما يجي جيفارا خلوني فرجيكم سيارتي واعطوني رأيكم. هلا الصراحة سيارتي كتير بحبها، وما كنت أتخيل إنه رح يجي يوم بيعها أو بدلها، بس الصراحة هديك أحلى. رح أزعل عليكي يا حلوة. طبعا مثل ما شايفين يا جماعة، هاي السيارة كان لونها بيضة، بس أنا غيرت لها لونها، صار لونها أحمر بالريق مثل ما أنتم شايفين. طلع هلا بالفخامة، هلا هلا هلا، wow. جيفارا، صباحو. شو اللي خلاك تغير رأيك بسرعة بسرعة؟ اعترف. sorry، يعني بتسوي فيديو ايدي؟ اي نعم. والله صراحة اللي غير رأيي لسه أنا ما غير رأيي إني أبدلك السيارة على فكرة. لكن والله لا تقلي بدك مصاري. بدك مصاري؟ لا والله. لكن والله ما بدي مصاري. هلا ليك سعر سيارتك نفس سعر سيارتي، بس هلا أول شيء بدي أعطيك إياه، أنا عندي شغل ضروري لازم أروح. ايه. مرحبا يا جماعة، عندي شغل ضروري، باخذ سيارتك تمام بي ام ورايح هلا. ايه. تغسلي السيارة. ايه. ما تغسليها على المغسلة، روحي اغسليها على ايدك، شوفي شي محل، في محلات بغسلوا السيارة لازم انت تغسليها يعني. تغسلي السيارة وبتفوليها بنزين تمام، بعد ساعتين بنلتقى هون بنحكي مشان نبدل انا وانت، تمام؟ طيب موافقة. ليكوا يا جماعة والله العظيم بتجنن، بناتية بحت يعني صراحة. شو بناتية وانا عم سوقها؟ شو بناتية؟ فضحتينا. لا يا جماعة، لا بناتية ولا شيء. ايش بدك هلا؟ امسكي هاي المفتاح. هاي مفتاح سيارتي. تغسليها على ايدك، بتفوليها بنزين، بكون خلصت شغلي. حصرا افللها؟ ايه ايه عندي شغل. تمام طير، bye. دير بالك على السيارة، هي كمان حرام قضت معي مشاوير كثير. شد الكرسي مقربته. لك ما عم بقدر اوسع، والله ما عم بوسع. يا جماعة أنا قصيرة قصيرة. خلونا نرجع لهون. هلا بالفخامة، سعد الله. wow، ليك ليك التشفيط، ليك. نانو بدي فيديو احترافي للسيارة. واحد، اثنين، ثلاثة. محتارة يا ترى نفلل السيارة بنزين ولا نغسلها؟ نفللها ولا نغسلها؟ أنا برأيي نفلل السيارة قبل، يلا. Full. Full. Evet. Abi, bakar mısın? Şey, nerede arabayı, şu yani غسيل نانو؟ Yakıcı. Evet. Yıkama karşısı var. Burada. Evet, evet. تمام sağ olun. مثل ما شفتوا هنيك غسيل السيارة. هلا بس نخلص من هون رح اخذها واغسلها. رح احط انا 4 ليرات، واول شيء بنستخدم المي، بعدين اللودلين، بعدين المي. يا yakma köpük köp، شو يعني؟ لا، شو يعني اترجم وارجع لكم. ال yakma هي المي، خلونا نبلش بال yakma. يا اظن اشتغلت. استني استني خليني اعدي. 4 ليرات كمان للصابون. وهلا ضل عملية الغسل، نحط 4 ليرات، بعدين ياكما ياكما Yıkama. ياكما Yakma لا تحرق. Yıkama. ياكما ليه؟ والله العظيم الضغط قوي كثير بخوف. هيك بنكون خلصنا غسيل السيارة. هلا حاسستها ما نطفت، بس يلا عادي، بس اخذها من جيفارا رح اغسلها غسلة ثانية. يلا نانو. سيارة جيفارا ما فيها خرق وما لقيت صراحة، فبحاول امسحها بالمحارم. جيفارا انه ابوس ايدك، انت بتفطر وبتتغدى وبتتعشى بالسيارة، كل هالشي وسخة، مو معقول. خلصت ورجعت على البيت، وهلا عم بستنى جيفارا ليجي لحتى نبدل السيارات ونروح على النوتر. يا رب ما يتأخر، هو حكى بالضبط ساعتين. جماعة هلا دق لي جيفارا هاي وقال انه اجاي. اجا، شوف وينه جيفارا. هاي جيفارا. لا لا استنى استنى، طلعت لك طلعت لك. انت عشان صورة غداك تصوير؟ طيب ما لازم تقولي عم صور تاخذي اغنية اول شيء. طيب بلكي مو موافقني. حياة المشاهير صعبة للأسف. لا ولو لك. كيف السيارة اخي؟ معص نروح على النوتر. اين النوتر؟ إيه على سكر بكره. طب عيف سيارتي معك وعيف السيارة هي معي سيارتك. لكن بكره انا في اغراض لانه بدي افضي. شو فيها الاغراض؟ خذ الغرض اللي بدك اياه وعيفها. لك مشان خلص بربك. بكرة بالنوتر. لك اسمعني اسمعني، بكره بالنوتر انا بسوق سيارتك وانت بتسوق سيارتي وبنروح. بفضيها ولو؟ لك يلا عم بدي بربك. أشيل من السيارة خلص بكره. خلص عجبتك بدلي. ايه ايه اكيد لك. اوكي اتفقنا. جيفارا بربك بكره اي ساعة رح ننزل على النوتر؟ والله العظيم هلا خليكي على الطريق، تمام؟ ايه بصور فيديو ببعث لك اياه كل شيء. مو انت عم تسوي فيديو انه رح تاخذي السيارة شلون نبدل؟ ايه تمام هلا بحكي بالفيديو كمان، خليها مفاجأة. لا احكي هلا. والله العظيم هلا بقول لك شوي ببعث لك فيديو بيجي معه بكره بننزل على النوتر. تمام؟ ما فهمت شيء. مستنى لبكرة وبده يبعث لي بعد شوي فيديو. خلونا نستنى شو رح يصير. على فكرة هلا الساعة 10 بالليل وجيفارا هلا بعت الفيديو، ويا ريتك من الأساس مو باعت الفيديو. ام سيف والله ليك انا اليوم فقت الصبح عندي مشوار كثير ضروري، نزلت على السيارة طلعت على البنزين، فالبنزين ما فيه غير ربعه، صراحة ما بكفيني المشوار، فمديت ايدي على جيبتي مصاري ما في، فقلت احلى حل، قالوا ام سيف شو رايك نبدل السيارات؟ صراحة انا كنت حابب اني بس اخذ سيارتك اخلص مشواري وارجع. فيوم وصلت لعندك شفتك انه كل هالقد مبسوطة هيك، قلت لك عبي بنزين. طبعا انا ما توقعت انك تعبي بنزين full، شكرا لك انه سيارتي صارت full بنزين، وشكرا كمان على الغسله الحلوة. بس انا واحد كذاب، يوم شفتك عم بتصوري بدك تنزل على اليوتيوب الصراحة هيك استحقرت نفسي، يعني استحقرت حالي ليك من الاخير، يعني مشان ما تزعلي انا استحقرت حالي. وان شاء الله هيك بتلاقي احلى من هيك سيارة، لان هاي السيارة عن جد انا كثير بحبها وما بدي ابدل معك السيارات، عرفت شلون؟ ف ان شاء الله بتلاقي احلى من هيك سيارة. وبعتذر اني كذبت، انا واحد كذاب. Bye. وروح إن شاء الله يا رب تجي الرافعة وبتشيل سيارتك وبتضيع وما بتلاقيها أبدا. وعلى فكرة يعني أصلا يعني لا تشوف حالك على سيارتك أبدا أبدا، مو حلوة. وعلى فكرة بالنيتية وشلون انت عم تسوقها؟ والله العظيم ما بعرف. قبل ما انهي الفيديو، انا حاطه حق بنزين تفويل السيارة 1200، تمام؟ وصحيح حطيت 4 ليرات ب4 ليرات ب4 ليرات، يعني 12 ليرة. هدول حق غسيل السيارة، 1212 ليرة بتدفعهم هدول عليك. وهلا سلام.